Salam alaikum. Donc, le devoir de la troisième année collège fait les équations, les problèmes et les vecteurs et translations. Donc, نتمنى أنكم في la description غادي تلقاو امتحان، خذوا الامتحان ديروا عاد تشوفوا la correction في la vidéo. Donc, نبدأ بالexercice 1 ديال les équations. Donc, la question 1, résoudre les équations suivantes. Les équations شحال من واحد كيحقرهم كيقول ساهلين ولكن كيوقع دي زيرور ديال لي سين باغ اكزومبل x moins 5 égale à moins 2 plus 2x x est égal à 2x غنجيبها لهنا كتولي moins 2x moins 2 moins 5 كنحولها كتولي plus 5 دونك اللي تحولوا هما اللي كيتبدلوا لهم لي سين x moins 2x هي moins x حيت هاد x راه هي واحد x خسرنا جوج وربحنا واحد يعني خسرنا واحد moins 2 plus 5 هي 3 حيت مشكل ديال لي نومبغ ريلاتيف غادي يخرج ليك على ليكواسيون راه شحال من واحد هنا كيسحابو moins 7 ولكن راه خسرتي جوج وربحتي 5 يعني راه رابح 3 ماشي خاسر 7 وكاين اللي كيوصل هنا بزاف كيوصلوا هنا كيقول لك دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون اي 3 لا خصك تلقى اكس هاد موان هذا خصو يتحيد اذا اكس ايكال موان 3 غنضربو هنا في موان 1 وهنا في موان 1 وهاد لا فراز كاين ما كيكتبهاش حتى هي ضروريه دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون est moins 3. La deuxième équation. 3x هنا كيدير لو ديفلوبمون وباش ما درتي لو ديفلوبمون كتخرج في ليكواسيون ديال دوزيام دوغري هنا كتحصل فاكتور x moins 5 égale à 0 مجرد دير لو ديفلوبمون ما غاديش تخرج ليكواسيون إذا هنا خصنا نديرو لا فاكتوريزاسيون حيت باش ما يخرج لنا الاستثناء نحيدو عندنا لو فاكتور كومون هو 2 موان اكس ها هو كتبقى لي هنا 3x بلس x moins 5 2 moins x pardon égale à 0 هنا 3x plus x هي 4x moins 5 égale à 0 مزيان هذا كيولي ساهل علاش حيت ملي هاد الجداء حيت هنا كاين الضرب كيساوي صفر يعني واحد فيهم كيساوي صفر راه كاين اللي مبغاتش تصرت ليه هادي ومبغاتش تدخل ليه العقل راه ميمكنش لو برودوي يعطيك زيرو الا ما كانش واحد منهم كيساوي زيرو ولا بجوجهم راه الا درتي 3 فوا 5 راه ماغاديش تعطيك زيرو ولكن الا درتي 3 فوا زيرو غتعطيك زيرو يعني واحد من هادو غيعطيك زيرو يا اما 2 موان اكس كتساوي صفر اولا 4x moins 5 égale à 0 كنحل دابا هادي بوحدها وهادي بوحدها 2 égale à x حولت ناقص x لهنا ولات x و 4x égale à 5 حولت moins 5 لهنا donc x égale à 2 2 égale à x بحال x égale à 2 x égale à 5 sur 4 هنا la solution admet deux solutions pardon donc l'équation admet deux solutions entre deux points donc 5 sur 2 et 2 donc هما les solutions ديال l'équation donc نتمنى ما تزقلوش هاد النقاط لان خديت انا كاع اللي ممكن يوقعوا لكم فيهم مشاكل غنمشي لا دوزيام كيسيون résoudre les inéquations suivantes هنا عندي 6x 3x غنجيبها لهنا غتولي موان 3x موان 2 بلس 1 كنحولها كتولي موان 1 اللي ما تحولش بحال موان 2 6x راه بقاو بليسي ديالهم 6x موان 3x هي 3x تضرب حيت منها 3 كيبقى لك 3 موان 2 موان 1 هي موان 3 هذا ماشي 2 كاين اللي كيصحابو ناقص ناقص زائد ما كاينش الضرب دونك خسرتي جوج وخسرتي واحد x inférieur à moins 3 sur 3
هنا الضرب كيتحول للقسمة، ما كنبدلش لي سين حيت الضرب هو اللي تحول للقسمة. كانت هنا موان 3 كون كانت موان 3 غنحولها غتبقى موان 3 وغنقلب لو سامبول، حيت هنا في لي زينيكواسيون ولا قسمتي ولا ضربتي في ان نومبر نيجاتيف خاصك تبدل لي سامبول، وهادشي قريب كاع في لوردر اي اوبيراسيون. كنسامبليفي اكس حيت 3 سيغ 3 هي موان 1. دابا المشكل كيوقع على لي زيلاف كيجيو لهنا كيقولوا دونك لا سوليسيون دو لينيكواسيون اي موان 1. راه ما قالش لك اكس ايكال موان 1، راه اكس انفيريور ا موان 1. كاينه موان 6 كاينه موان 7 كاينه موان مليون كاينه موان مليار، هادو كلهم صغار من موان 1. اذا لينيكواسيون ادمي اون انفينيتي سوليسيون، بزاف ديال الحلول. دونك لي سوليسيون نكتبو لا فراز لي سوليسيون ماشي اون سول سوليسيون، les solutions de l'inéquation متراجحة sont les nombres، يعني les nombres شنو هما هاد les nombres هادو tels que x inférieur à moins 1 ou égal، يعني كاع les nombres اللي هما inférieur ou égal à moins 1. بعض المرات لا دغوات كيقول لك دير لي سوليسيون على دوغوات غادي يقدر يطرحها لك في لا كيسيون. هنا ما كايناش ولكن يقدر يطرح لك مثلا كيقول لك ريبريزونتي كدير اون دوغوات غادي 0 1 2 اكسيتيرا موان 1 موان 2 اكسيتيرا. هنا اكس انفيريور موان 1 حيت غادي وكيكبر، موان 1 هي هادي. اذا هادو هما لي سوليسيون اللي درت في لاغوش. او ايكال كتجي معاهم هادي موان 1. كون ما كانش هنا انفيريور ستريكتومون غادي نردو هكا غنمشي هكا وغنخلي لي سوليسيون غيبقاو هما. دونك هادي لا بروميير ايكواسيون. لا دوزيام فيها لا فراكسيون x moins 3 sur 4 inférieur à x moins 5 sur 2. هنا عاوتاني من الافضل نديرو لو دينوميناتور كومون. هنا عندي 4 2 دونك هنا نقدر نضرب هنا في جوج وهنا في جوج، ولكن كاين خطا. شنو هو هاد الخطا اللي كديرو؟ هنا ضربتي 5 خصنا نضربو هذا كامل نديرو لي بارونتيز، كتولي عندي x moins 3 inférieur 2 fois x كندير لو ديفلوبمون موان 10 2 fois 5. حيت عندنا لو دينوميناتور كومون كيتحيد كيبقاو لي نيميراتور، بحال الا ضربنا هنا فوا 4 وهنا فوا 4 باش نختازلو، يعني داكشي علاش كنديرو لو دينوميناتور كومون. غنجيب هاد 2x لهنا غتولي موان 2x موان 10 غندي موان 3 لهنا غتولي بلس 3. x موان 2x هي موان x حيت واحد x خسرتي جوج تماركاو عليك جوج نتا ماركيتي واحد خاسر بواحد موان x. موان 10 بلس 3 هي موان 7 ماشي موان 13، خسرتي 10 وربحتي ب3 يعني خاسر ب7. هنا x سوبيريور حيت x هي واحد x الضرب. شوفوا مزيان هنا كاين الضرب غيتحول للقسمه موان 1 ما بدلتش لو سين بقات موان 1 موان 1. شنو اللي قلبت اذا رديتو لبعد؟ اصغر درت اكبر. علاش؟ حيت موان 1 سي ان نومبر نيجاتيف. اذا نردو البال لهاد الامور في لي زينيكواسيون، هذا هو الفرق اللي كاين مع ليكواسيون. اكس supérieur moins sur moins هي plus 7 sur 1 هي 7. donc بحال ديك لا فراز اللي كتبنا في الاول les solutions de l'équation sont les nombres tels que x supérieur à 7. حتى الا سولكم على لا دغوات كديروا التدريجات مثلا 0 1 2 3 4 5 6 7. اذا كنطول شويه باش حيت 7 supérieur strictement à 7 يعني كثر من 7 هما هادو الفوق، و7 كتجي الحلول مشاو هك هي كتجي هك العكس. علاش ما دخلاش 7؟ حيت strictement supérieur. الا قلت لك supérieur ou égal تقدر تكون عندي كثر من 7 للفوق، يعني تقدر تكون عندي 7 دراهم تقدر تكون عندي كثر،
ولكن إلا قلنا supérieur strictement ماشي هو إيكال، يعني عندي كتر من 7 دراهم، يعني 7 فاصلة الفوق، ما كايناش 7 كتر من 7. داكشي علاش 7 ما داخلاش مع لي سوليسيون. غنمشي ليكزارسيس 2 ديال لي بروبليم. هنا الا قريتو معايا البروبليم، خلود ا 3 فوا بلي دو بي كورانيا، يعني عندها لي بي ديال هادوك لي بي باش كنلعبو. خلود عندها كتر من رانيا ب 3 فوا. كنبدا نخبق مع راسي، الا مثلا رانيا عندها 3 خلود غتكون عندها 9، حيت 3 المرات يعني 3 في 3. الا رانيا عندها 2 خلود غتكون عندها 6، حيت كنضرب في 3. ورانيا عندها 2 فوا بلي دو بي كو سارة، رانيا عاوتاني هي كتر من سارة ب2، يعني الا سارة عندها 2 رانيا غتكون عندها 4، سارة عندها 3 رانيا غتكون عندها 6. كنبدا غير باش كنتصور هذاك البروبليم، مازال ماشي غير نجي ونحط ليكواسيون كيما بغيتها. كنتصور اذا خلود كتر من رانيا ورانيا كتر من سارة، دونك شكون اللي غيتحكم ليا في لي بي باش نعرف لو نومبر؟ حيت لا كيسيون هو لو نومبر دو بي بوسيدي بار شاكان. شكون اللي غيتحكم فيا في لي بي؟ سارة. الا عرفت ديال سارة غنعرف رانيا وغنعرف ديال خلود. اذا غادي نديرو سوا اكس لو نومبر دو بي بوسيدي بار سارة، يعني اكس هو سارة. كنكتبو هاد لانكوني هذا هو اللي عندكم تما في لا كيسيون، سوا اكس لو نومبر دو بي بوسيدي بار سارة. دونك إذا نقدروا نكتبوها، دونك لو نومبر دو بي بوسيدي بار رانيا اي رانيا قلنا بشحال باش فايتها سارة؟ 2 فوا هي 2 اكس. Et le nombre de b possédé par Khouloud est 6x. علاش؟ حيت خلود فايته رانيا ب3 المرات، يعني 2x غنضربوها في 3 باش تعطينا 6x. هادشي غير الا بغيتي تكتب هادشي، اما المهم هو تحط لانكوني ولي ليكواسيون. دونك دابا ليكواسيون شنو قالوا لينا؟ ensemble ils ont 135 بي، يعني كاملين عندهم 135. شكون هي 135 ديال سارة اللي هما اكس، وديال رانيا اللي هي 2 اكس، وديال سارة خلود اللي هي سي اكس، كيعطينا 135 بي. ديك 135 كنحلو ليكواسيون اكس بلس 2 اكس بلس سي اكس هي 9x pardon. 9x égale à 135. Donc x égale à 135 divisé par 9. Ou 135 divisé par 9, 15. وكنرجعو ديك الساعة نتأكدو 15 هو اللي غيكون عند خلود. عند سارة رانيا غيكون عندها 30، وسارة ديال هادي 3 المرات هي 90. دونك 90 هي 120 130 135. وكنمشي نكتب دونك لو نومبر دو بي بوسيدي بار سارة اي 15 et le nombre de billes possédés, la phrase la question possédée par Rania est 30 et le nombre de billes possédés par Khouloud est 90. Donc هكا كنحلو ليكواسيون. كاين اللي كيشوف البروبليم كيتخلع من الاول، واخا يقدر يجاوب عليه ولكن غير كيتخلع، وملي كتخلع ما كتقدرش تقرا صافي كيمشيو لي بوين ديالو. غنمشي ليكزارسيس ديال لي فيكتور اي ترانسلاسيون واللي خديتو من الامتحان الجهوي. دونك عندنا ان تريونغل ريكتانغل ان بي
tel que BC égale à 2AB يعني BC فيها جوج ديال AB. إذا درتي في AB جوج سنتيمتر هادي دير فيها 4، درتي في AB 3 هادي دير فيها 6. I milieu de BC. Soit, هنا باش نتخلعكم ديك T. On considère la translation T qui transforme B en I. يعني عوض ما كل كيسيون يبقى يقول لك لا ترانسلاسيون كيقول لك تي، هذيك تي شنو هي؟ كي ترانسفورم بي اون اي، يعني تحول بي الى اي. يعني اي ازاحه هضروا لك عليها سميتها تي هنا في ليكزارسيس راه كيقصدوا بها بي اون اي، لان كاين اللي كيعرف ولكن كيتخلطوا ليه. الا قال لك مثلا تي بي اي راه بحال هادي كي ترانسفورم بي اون اي، تي لا عطاها لك تي بي راه هي هادي بحال. قال لك faire une figure، قال لك la translation soit K l'image de A par la translation T. يعني K هو l'image de A باش كي ترانسفورم بي اون اي. وتصوروا معايا بي مشات لاي، فين غادي تمشي؟ غتمشي هاك، ولكن خاصني نهز لو كومبا باش ندير الباراليلوغرام، حيت بلاصه ا هنايا يعني شنو غير كنتصورها فين غتكون هنا. دونك كنجي نعبر بي اي، ها هي كنمشي نحط في ا، كنجي عاوتاني نعبر بي ا، كنمشي نحط في اي. حيت المشكل كيوقع لي زيلاف ملي كيكون عنده الشكل هكا كيتلف. راه كنركز انا على داكشي اللي بغيت في داك لا كيسيون. واش قالوا لي كي ترانسفورم بي اون ا بي اون اي ليماج دو، يعني هاد السي ما عندي ما ندير بها في هاد لا كيسيون. انا العقل ديالي كاين في هادو كي ترانسفورم بي اون اي، بغيت ليماج دو ا خاصني نحولها هكا، يعني هاد الرباعي هذا خاصو يكون باراليلوغرام. دونك هادي هي لو بوين كا، ماشي ضروري ترسمو، المهم لو بوين تحط بلاصتها وكتخلي هاد لي اقواس باش البروف ديالك كيعرف واش فعلا استعملتي الكومبا كيفاش درتي باش لقيتي هاد ليماج. حيت كاين اللي كيجي يحط لك لو بوين هكا دونك ما يمكنش تعتبر صحيحه. كنمشيو لا كيسيون 2. كاين ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تي، من بين الاسئله اللي كنسميهم ساهل الممتنع. يعني بزاف ديال لي زيليف الا شرحتي ليه غادي يفهم، خليتي ليه لا كيسيون ما يجاوبش عليها. خصني نعرف بعدا اشنو كنقصد بلا فراز. راه ملي كتكون عندي ا بي مثلا ايكال سي دي، هاد لي فيكتور سون ايغو، هذا كاين اللي كتقول اش كاين اللي كيقول لك سي ان باراليلوغرام صحيح، ا بي دي سي ان باراليلوغرام. الا بغيت نقرا بلا ترانسلاسيون نقدر نقول دي ليماج دو سي بار لا ترانسلاسيون ا بي، نقدر نقول بي ليماج دو ا بار لا ترانسلاسيون سي دي. يعني هادو كلهم جمل صحيحه. هنا اشنو قالوا لي؟ كاين ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تي، يعني لا ترانسلاسيون بي اي اشنا هو ليماج دو اي، اشنا هي النقطه اللي غادي تكون هنايا باش يكونوا هادو متساويين. كنمشي للشكل، عندي بي اي كتساوي اي سي. علاش؟ حيت اي ميليو دو بي سي، دونك بي اي كتساوي اي سي. اذا سي هي ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون بي اي، حيت لا ترانسلاسيون تي هي بي اي، يعني ميمكنش غير ندير شي فيكتور اخر من غير بي اي. دونك اشنو غادي نكتبو؟ حيت دابا هادشي كنقول لكم حاس بكم بانه كاين مشكل، ولكن كنناقش بعدا مع راسي عاد كنمشي نجاوب. يعني شنو خصني نقول؟ خصني نقول بلي اي ميليو دو بي سي باش نقدر نقول بلي بي اي كتساوي اي سي، باش نقول بلي سي ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون بي. اذا لا كيسيون، وما تنساوش الارقام ديال لا كيسيون، الله يرضي عليكم راه كاين اللي كيجاوب ما كيديرش الترقيم. دونك لا كيسيون 2 ياك on a، يعني خص داكشي يكون هو هداك on a et milieu de PC. لو سيغمون ماشي لا droite، كاين اللي كيدير اقواس.
Donc, le vecteur BE égale un vecteur EC. Alors, c'est l'image de I par la translation qui transforme B en I. شكون هي la translation هذه هي باش ما نعاودش نكمل لا فراز داكشي باش زوين نرمزو ليها في تي ونحيدو par la translation T. La question 3. Déterminer l'image de la droite BC par la translation T. يعني بغينا l'image ديال la droite BC. خصنا نقلبو على l'image de B و l'image de C. l'image de C ما عندناش، ولكن هاد لا droite باش نوضح لكم اكثر عندي هنايا B او اي و سي، هادو كلهم هذا نقدر نسميه لا droite بي اي، نقدر نسميه لا droite اي سي، نقدر نسميه لا droite بي سي ولا لا، حيت لي بوين سون اليني، لي droites كلهم سون كونفوندي. عطيوني عقلكم. دونك علاش انا شرحت لكم هذه؟ حيت غنمشي انا مادام ان هذا هو هذا دونك الا لقيت ليماج ديال هذا راه هو ليماج ديال بي سي، حيت كونفوندي، يعني ليماج ديال هذا هي ليماج ديال هذا هي ليماج ديال هذا. علاش بغيت ليماج ديال بي؟ هادشي كنبدا نخبق غير في الوسخ، حيت ليماج ديال بي باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم، اشنو هي ديك لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون، نسيت عليها، اون اي، هذه هي لا ترانسلاسيون. اذا ليماج ديال بي هي اي، وليماج ديال اي الا مشات بي لاي هي غتمشي للسي، دونك ليماج ديال اي هي السي، دونك ليماج دو بي اي هي اي سي، يعني نفس لا دغوات حيت كونفوندي. دونك في نظركم شنو هي ليماج ديال بي سي؟ هي بي سي، حيت ils sont confondus. يعني شنو غادي نكتب؟ on a BC, on a IC et l'image de PI par la translation T, comme BI et BC sont confondus, منطبقين sont confondus, alors baisse l'image de BC par la translation T et lui-même هو BC نيت، ولا تسميوها نتوما ما عرفتوش تكتبوا lui-même ديروا اي بي سي. دونك ليماج ديال بي سي هي بي سي. غنمشي لا كيسيون 4. montrer que A, K et B est un carré. A, K et B est un carré. مربع. علاش هو مربع؟ الله يرجع لكم نرجعو عاوتاني للكوادريلاتير بارتيكولي. دونك هنا كنطول باش تفهموا مزيان اشنو كنقصد. اشنو هو بعدا مربع؟ كاين اللي كيقول لك مربع له زاويه قريبه له 4 ضلع متقايسه، كلشي داكشي صح، ولكن حنا اشنو عندنا؟ عندنا ك ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون بي، يعني هذا باراليلوغرام كنعرفوه باراليلوغرام، ما عرفناش بلي ان كاري. كيفاش كنتحول من باراليلوغرام لو كاري؟ اشنو كيخص يكون عند الباراليلوغرام باش يولي ان كاري؟ هنا كيخلطوا لي زيلاف بين لو كاري و لو لوزونج، كيخلطوا بين المربع والمعين. يلا على بالكم الا كان اضلاع كاملين متقايسين هذا معين، ماشي ما نقدرش نقول عليه مربع. امتى كيكون مربع؟ الا كانوا هاد الاضلاع متقايسين وتكون عنده زاويه قائمه.
ديك الساعة نقول بأنه مربع. إذا إلا كان متوازي الأضلاع هذا وهذا كيكونوا متقايسين، وهاد الجوج كيكونوا متقايسين. إلا لقيت واحد الجوج بحال هادو متابعين متقايسين، إلا كان هذا بحال هذا يعني هذا كيساوي هذا غيوليو كاملين بربعة متساويين. دونك هنايا كنقول بأنه ان لوزونج. إلا زدت ليه زاوية قائمة كيولي ان كاري. إذا شنو هما المراحل اللي نتبعو؟ نبينو بلي هو باغيلوغرام، ونلقاو عندو لي كوتي تكون عندو بلا ميم لونغور وتكون عندو اونغل droit. قبل ما نبدا نكتب عندنا كا ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون بي، يعني ا كا كتساوي بي، دونك الرباعي غادي يكون متوازي الاضلاع باغاليلوغرام. نكتب بعدا هادشي ونكملو. دونك لا كيسيون 4 on a K l'image de A par la translation T. Donc que AK égale à BI. Alors AK et B est un parallélogramme. هذا دابا باراليلوغرام. شنو ممكن يعاونني باش نقول بلي عندو لي كوتي اون لا ميم لونغور؟ شوفوا معايا لي دوني. عندنا ا بي بي سي كتساوي جوج. دونك نكتب عيط هنا كوم BI égale à BC sur 2 حيت BI هي النص ديال BC، و BC شكون هي؟ BC هي جوج ديال AB على جوج هي AB. دونك BI كتساوي AB. BI هي النص ديال BC، و BC في لي دوني عندنا كتساوي جوج AB. قسمتها على جوج كتزادت بجوج، دونك بقات ليا بي سي بي اي هي ا بي. باش غتعاوني هادي لقيت دابا باغيلوغرام عندو هادو بحال بحال، ولقيت بلي هادي وهادي متساويين، يعني كلشي غيكون متساوي. اشنو خاصني مازال؟ اي هادي زاوية قائمة، حيت قالوا لينا ا بي اي est un triangle ABC est un triangle rectangle مثلث قائم الزاوية. اي ا بي سي ولا ا بي اي ايغال ا 90 دوغري، حيت ا بي اي هي ا بي سي. دونك الشروط ديال المربع راه تكونوا ليا باغيلوغرام لي كوتي عندهم لا لونغور و زاويه قائمه. الوغ ا كا اي بي ايت ان كاري. نتوما تقدروا تكتبوا لا ديمونستراسيون دائما كما كنقول بالطريقه ديالك، غير هما داكشي خصك تشير ليه، خصك تقولو ايت ان كاري. La dernière question, déterminer la mesure de l'angle EKC. La translation, بحال la symétrie axiale, بحال la symétrie centrale, حتى هي كتحافظ على l'alignement، استقامة النقط، كتحافظ على المسافة، حيت ملي كنديرو الإزاحة كتبقى نفس المسافة، وكتحافظ على la mesure des angles. Elle conserve les angles، كتحافظ على القياس ديال الزوايا. دونك واحد الزاويه بغيت القياس ديالها كنشوف هي ليماج ديال اش، ليماج ديالها بلا ترانسلاسيون غيكون عندهم لا ميم ميزور. عندنا واحد الزاويه في الشكل اللي كنعرفوا القياس ديالها شنو هو، كاينه هادي ودابا هذا كاري، يعني غيعاوننا نشوفوا بعدا شنو هي الزاويه اللي باغيين هما اي كاسي. ودابا شوفوا كيفاش غادي نجاوب. لا سانكيام كيسيون، بغينا لونغل اي كا سي. شكون هي الاي كا سي بعدا؟ اي هادشي دا غنمشي عاوتاني غير للوسط. اي هي ليماج ديال بي، و كا هي ليماج ديال ا، و سي هي ليماج ديال اي. حيت لا ترانسلاسيون هي
بي ليماج ديالها هي اي، و اي حيت ملي كيقول لي بي كتحول بي لاي، يعني ليماج ديال بي هي اي، و ليماج ديال اي هي سي، و ليماج ديال ا هي كا. دونك ليماج ديال اي كا سي هي بي ا اي. و بي ا اي فين هي؟ بي ا اي هي هادي. شحال القياس ديالها؟ هي 45. علاش؟ حيت هذا مربع، هاد الضلعين متساويين، يعني هاد المثلث هذا سي ان تريونغل ايزوسيل. دونك لي زونغل ديال لاباز ديالو كيكونوا ايزوميتريك. الا حيدتي 90 غتبقى لك 90 قسمها لهم على جوج غتبقى لك 45. دونك شنو خصنا نقولوا؟ اون ا بي ا اي كا سي اي l'image de B A et par la translation T, donc B donc I KC égale à B A E égale à 45 degrés. ها حنا جاوبنا على لا كيسيون. دونك نتمنى انني مطولتش عليكم، ونتمنى كل شيء يجيب نقاط ممتازه ان شاء الله، ونتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله.